14 فيفي يعني عيد الحب. انا بعدا ما عنديش من حب، يعني حاجه زوينه بالنسبه للناس اللي غيكونوا مجوجين. سان فالونتاين سي بور لي كوبل ماري. تربينا في عائله محافظه، يعني ما كاين لا والو سان فالونتاين، ما عندناش اش غنحتفلوا به. ولي ولها خبر كواكبي بغير زنادي. نهار كاي الايام اللي سبقات، يعني ما كانتش حاجه سبيسيال بالنسبه لي انا. نورمالمون حنايا المغاربه حنا ماشي كنقول لك كلشي ما كيحتفلش به، مي انا كنعتبر يعني كنعبر عن رايي الشخصي، انا ما كنحتفلش به. 14 فيفري كيعني لي عيد الحب سان فالونتان، وهو ذكرى زعما اللي الناس كلهم كيحتفلوا بهم سيرتو الشباب. هو عيد الحب كيعني بزاف د الحوايج، يعني ماشي غير حب بالنسبه للمراه والرجل، ولكن بالنسبه لاي كان، بالنسبه للام الابن اي حاجه. ولا جيتي الصراحه هو راه كنحتفلوا به حنا كل يوم، ماشي غير في هذاك 14 فيفري. ما كيهمنيش انا كاع داكشي، ما عنديش فكره عليه. والحب فيه بزاف د الحوايج، ماشي ضروري الحب اللي كيعنيه هما في هذا النهار. ما كنحتفلوش، كنكون مع الخدمه وداكشي ما كنحتفلوش به. ما عنديش مع من نحتفل، ما غاديش نحتفل به. يا هذه علمتني الم الضنا، لست اراك في العواد، فباي اونه ازورك بعدما حملت هجرك اضعف الاجساد. الحب راه ماشي ساهل، كينبع من القلب. واحد الحب يكون ديجا راه ملي غتحتفلي به غتحسي بواحد المشاعر اللي هي غريبه. قلت ما شئت وشاء لها الهوى، قتيلك قالت ايهم فهم كثروا. عيد سعيد على كل عشاق العالم.